والله انا ضحية المجتمع، ضحية المجتمع. شبيك؟ c'est ingénieur à Paris، راني فهمت ما عندها. ما خلي vu. Ingénieur راني à Paris. وتوا الحاجة اللي في مخها تحب تشريها، que ce soit كراهب. برجوازية بشأن كل ما تفقر كل ما تولي تضحك اكثر. كان البلاد كل واحد فيها، كل واحد فينا يهز روحه ويمشي هكاك، ما عملنا شيء. معناتها هو باش يحسن وضعية بلاده، هو وضعيته في الكراميل. اي، اما هي انا نحكي، احنا نجم نقصها. في البرنامج هذا ضيوفنا باش يسمعوا جملة وإلا رأي مثير للجدل، من بعد يختاروا موقفهم بين أكيد ومستحيل، باش يفسروا اختياراتهم، يناقشوا بعضهم، ويمكن حتى يبدلوا آرائهم. مرحبا بكم في How my ride. سلامة، ça va؟ بيه مرداسي، عندي 4 سنين متغرب. تيسير وديع، ومش كيفو، انا مانيش متغربة اما نحب نتغرب. باش تضمن مستقبلك لازم تخرج من تونس. يلحق مع هذا مع نبدا أنا؟ ابدا انت. لا، ابدي انت خاطر لا، ابدي. وراسك ما لا، ابدي انت. تتذكر. ابدي انت، انا نحكي. اختي مصفر، معناها بالحق مصفر، ما عندها حتى شيء. توا ما شاء الله عندها des magasins وجوها باهي على الاخر على الاخر على الاخر، mais تعبت باش وصلت هكاكا هي وراجلها. معناها زوز حطوا اليد في اليد، زوز من الصفر بداو، بالحق راهو ما عندهم حتى شيء. وتوا الحاجة اللي في مخها تحب تشريها، que ce soit كراهب، دار. برجوازيه ذو شان. الحق راهو والله que ce soit دار، que ce soit كراهب، اي اي حاجه. اختك شافت على الفيسك. والله يظهر لي ماهيش اختي. Sinon l'expérience اللي نعرفها زاده في البرا، معناها genre اقل وقت mais زاد وصل. Sometimes our dreams get bigger than على كيف قلت لك المخ لما انت والمخ نتاع العبد. اي، معناها يعني قلت لك يدخل المخ نتاع العبد، ساعات مخك ما عندكش بلاصة باش تنجم الذكاء نتاعك ولا القدرات نتاعك باش En fait, تنجم تكسبلواتيهم لهنا. مش حتى ال mentalité ما فماش. انا قلت لك تو لا، انا قلت لك نية، فما mentalité، معناتها mentalité. فما عباد نعرفهم بالكدا بالكدا، niveau نتاع مخ بالرسمي. في تونس ما فما حتى في الوقت الحالي ما فما حتى société تنجم تخدمك في ال capacité نتاعك. انت تحب تكسبلوات ال capacité نتاعك، مضطر تخرج برا، مضطر تماما تخرج برا. مثلا ما نعرفش تخدم في investment bank، hedge fund، ما نعرفش مورغان ستانلي، جي بي مورغان، ما نعرفش شنو. هذا كل ما عندناش منه في تونس بالرسمي، ما عندناش même pas. فما تعرفاهم انت، يعطيك الصحة، même pas العباد تعرفهم، فهمت؟ نسمعوا بهم هكاك، تشوفها حتى في فيلم ولا موضوع، تقول لك فما عباد عندهم القدرات، توانسة تكوين مدرسة عمومية، وينجموا يخلطوا يخدموا فيهم، اما ما همش موجودين في تونس. هذاك علاش يتلز باش يخرج يخدم من برا ولا يقرا لبرا. تفاهمنا في هذا. السؤال اللي بعد. اللي يمشي يقرا لبرا يخرج من قشرته. مستحيل، مستحيل، مستحيل. نجم بدل. بدل. يخرج من قشرته. مستحيل. ابدا لي انت مالك مستحيل. نبدا نيه. هاي. هنا exemple مازلت نقول نيه، ولد شمال الغربي، ولد المدرسة العموميه، ولد مجيز الباب، بالرسمي اندر كاع للسماء، فهمت؟ خرجت لبرا، ما حكيتش معاك كلمة بالفرنسي، ما نحكيش لا فرنسي لا نحكي عربي هنا وني. هذاك هو، كيما مشيت كيما بقيت نفس الشيء. بدلت كعبد، كبرت كعبد، اما باش نبدل هذيا ونولي expériences تعيشهم. يعطيك الصحة، ما باش نبدل روحي نولي je parle français monsieur ولا I speak English ولا جاوبك. خلينا نكمل لك. مازلت. اي، par contre فما عباد انت تقول يخرج من قشرته، هو déjà خارج من قشرته، هو لهنا. معناتها تلقاه السيد عايش عبارة فرنساوي في تونس، وبعد كي يخرج لبرا يلقى روحه ولا في فرنسا ولا في عايش عبارة امريكاني. Par contre فما كعبات اللي يخرج هذاك ويولي يتفرنس وهذاك منين ما نحترمكمش، مع كامل احتراماتي ما نحترمكمش الجملة زاد. مستحيل احنا نحكيو على خاطر هذوكم ليه ليه، خاطر شي هذوكم ياسر rares، ما قابلتهمش presque. كان قلت لك يا اما تلقيه من تونس وهو هكاك. معناتها ملي هو في تونس وهو هكاك، كي يخرج برا يواصل فيها. والا اني قلت لك انك تلقي واحد دوب ما خرج تبدل ولا كذا كذا، ماهيش ني ما لاحظتهاش بكثره، بالاخص في l'entourage تاعي نتاع العباد نعرفهم اللي يعيشوا لبرا، ما لاحظتهاش برشا الحق. تو ما نجم نستحضر حتى واحد من العباد اللي في ال cercle نتاعي عمل لك هيك الحق، تبدل كان نوع جد وخرج ولا نوع اخر جمله في الوقت الحالي. انا كي تقول لي مستحيل وكل شيء، يعني vraiment كل rare وكل شيء. ياسر rare بالنسبة لي. هو انت هيك شنو انت تعرضت معناها. par contre الحق عكسك، rare وين لقيت عباد ما تبدلتش. généralement العباد اللي الناس كل تتبدل، حتى تمشي تقرا في قبل تتبدل. لا لا لا، باش نحكي لك تبديل من تبديل، فما تبديل من تبديل، فما سامحني انت كيما نقولوا احنا تراها côté لبسه معناها وكل شيء، هيك حكاية اخرى. تحكي لك côté لبسه، côté لبسه حكاية عادية، راه ماهيش لا لا côté لبسه زاده مش over معناها. انت معناها باش تخرج لبرا زاده quand même انت عندك القيم نتاعك، لان اذا كان تربيت عندك قيم. هذا هو السؤال شنو يحكي هو، انك كان عندك قيم في تونس كي تخرج لبرا يتبدل القيم نتاعك. هل انت عشت على بيت تبدل القيم نتاعك؟ اي طفله عائلتها اكثر من المتشدين من غادي، راهو خرجت l'alcool، حاجات اخرى معناها الموبقات الكل اللي تتخيلهم في بالك الكل عملتهم. ما نحكيوش على اصلا ولات في domaine تجارة، تقرا راهي وجوها باهيه وتخدم معناتها تقرا وتخدم. هذه خاطر هي معناتها شو باش نكون متفاهمين، ما نحكيوش زاد على اللبسه. هل هي كي كانت في تونس كانت محافظة على خاطر امها وبيها كابسين عليها، ولا هي كانت عن قناعة محافظة؟ فما فرق بين انك كي نقول لك تخرج عن قشرتك معناتها راك انت كشخص كنت في تخمم طريقه ومشيت كي وبدلت. فما عباد هما في تونس هكاك عايشين هكاك خاطر مجبرين، معناتها ماهوش خاطر. نعرف exemple ما اتعس باهي في تونس جو باهي على الاخر، اكثر من على الاخر من غادي، وسهريات عادي معناها وكل شيء معناها عادي وكل. هيا خرج غادي اكثر من التشدد الديني اللي ولا عنده مخك يكفي. معناها انت لنا هاو كان يعيش بقيم ولا يعيش بقيم. انا راني ما نحكيش راني على روحي، نحكي على les expériences اللي نرى فيها. اما انا قلت لك ياسر بالرسمي ياسر. انا ريت rare العباد اللي ريتهم معناها وعرفتهم وكل شيء انهم ما تبدلوش. فما 70% تبدلوا 30%. شو راهو الناس كل تتبدل في افكارها، اما انك تخرج من قشرتك انك معناتها انك تولي انا مانيش كيك ومانيش كيفكم وانا خير منكم وانا اصلا je suis français اكثر مني تونسي و vive la France vive Paris، هذاكم ياسر rare ريتهم. يا اما انا قلت لك يا اما تلقاه من اللي هو صغير عايش يقرا école française، عايش عبارة فرنساوي من تونس من اللي هو صغير، اي فرانكوفون للسمال لحد النخاع. اما باش تلقي واحد معناتها واحد شعبي كيف نيو سيد اليورانكاد وش يخرج غاديكم باش يتبدل، والله ياسر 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 rare. اللي قابلتهم انت عباد انا نشوف فيهم يقروا معايا، معناتها العباد اللي يقروا معايا التوانسة بالاخص التوانسة. OK عندك نعطيك موضوع الجزيريه الحق فيهم عباد تتبدل، مراركه اكثر عباد فيهم عباد تتبدل. التوانسة نحن بالطبيعة خاطر متفتحين. ليه نحكي لك في الواقع يعني هكا ما فهمناش ما يصير ولا بعضنا باخويه. اللي قرر يخرج لبرا خان بلاده وحرمها منه. نجم نخمم ناخذ وقت تفكير. خان شنو؟ خان بلاده وحرمها منه. نيه مستحيل نتكلم نيه. لا مش خاطر نقرا برا، خاطر ماهيش نية والله لاني نية اصلا. اما كان نعاود نجبد لكم اكثر exemple نية، هو السيد خوي وما حبش يخرج لبرا يمشي يقرا في فرنسا وحاب يبقى يكمل في تونس، مشى يضرب جمعتين في Sup'Com، قال لك ما نجمش نكمل فيه لازم نخرج لبرا. ونظن انه كي خرج لبرا نهار اخر باش ينفع تونس اكثر من انه كان بقى فيها. هذا كان يخرج لبرا ال opportunities اللي نجم يحلهم في تونس مستحيل كان نجم يحلهم كان بقى في تونس. ناخذ exemple اخر اللي عمل شركة انستاديب هذاك بقير، كي وصل في تونس كابا خرج من تونس مشى خدم في حل الشركة نتاعو كملها في انجلترا، باعها بما يقارب 300 مليون دولار وروح بهم وحل بهم fac ات وحل بهم centre وات نتاع تعليم للتلامذه في تونس. هاو نفع بلاده وهاو حل opportunities مستحيل كان نجم يحلهم كان بقى في تونس. فين خان بلاده؟ علاش انت تخمم انك منين نخمم بعد ما نروح 100%، 1000% باش نروح، مستحيل ملا نبقى انا برا. ملا انا نجاوبك ونقول لك انت 1% من التوانسة اللي يمشيو يقراوا البرا. اللي يقروا في ال big establishments الكل، مش الكل، اللي نعرفهم نية اللي هم برشا، اللي هم بالرسمي ما عندكش فكره، اللي يقروا في l'école d'ingénieurs بتاع فرنسا كل شيء، اللي من ال génération بتاعي نية، génération 2002 و2001 وذوكم، فهمت؟ الكلهم تقول له كان نعطوك télétravail تروح لتونس، يقول لك نروح تو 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 نروح، يقول لك ما يخممش مرتين، ما يخممش مرتين. condition salaire اللي هو زاد يعني يحب عليه. يعطيك الصحة اخي، نحن علاش خارجين اخي؟ نحن خارجين باش خاطر ناخذنا البلاد، خارجين باش نجم نعيش، باش نجم نعمل. انت كان جيت نجم نعيش لهنا ونجم ننفع ونجم نستثمر ونجم نحقق احلامي، راني نروح 1000% نروح 1000% نروح، وما نسميش حرمت بلادي، خاطر الفلوس اللي باش تدور في عاش الاقتصاد، سواء باش نبعثها، سواء باش نحل بها مشاريع، سواء باش نبني بها دار، سواء باش نعمل بها قهوه، سواء باش نعمل كذا كذا، باش تنفع البلاد اكثر من اني كان بقيت لهنا نخرج في 2 ملايين ولا مليون ونص salaire. Bon، هو logique كلامك، اما logique على العباد اللي كيفك. علاش كيفك؟ فما لا فما اي فما، نحكي لك انا توا على 80% من العباد اذا كان خرجت الكل c'est bon، مخها لبرا، اللي يحب يمشي لبولندا، اللي يحب يمشي فنلندا، اللي يحب يمشي l'Angleterre، اللي يمشي، معناها عاملينها كيما نقولوا احنا juste محطه، معناها فهمت شنو؟ اما باش يرجع لك شوية صعيب شويه. Par contre راني كان تجيني فرصة باش نخرج نخرج، معناها باش نقرا البرا. اما كان البلاد كل واحد فينا يهز روحه ويمشي هكاك ما عملنا شيء. كل بلاد هما déjà الغازيكا شنو خدموا؟ ياكلوا فينا. Déjà انت تشوف مثلا les étrangers مثلا في تونس هنايا à peu près نتاع 4000 معناها يقراو، معناتها نجمعوهم راهم الكلهم راهو بال étatique بال privé راه. Par contre شوف في فرنسا par exemple 400000 راه، في المانيا presque 500000، 500000 étudiants étrangers معناها راهو يقرا غادي، معناها énorme ال nombre هذايا، معناها فهمت شنو معناها؟ انت تجي في حاجة كيما هكا، كي انت كل انسان فينا يمشي يقرا لبرا، شكون قاعد فيها البلاد؟ شكون باش يبني؟ شكون باش يطور؟ انت راك ترجع، غيرك راهو ما يرجعش. راه هي اما معناتها باش نحكي لك نتحدى بالحق بالله في الكومنتات، كان تخرج لبرا ترجع تخدم. هي ما تحكيليش، لا ما تحكيليش كان تخرج لبرا، احكي لي انت لبرا، هل انت مستعد ترجع كان تلقى salaire باهي ولا كان انت تدبر salaire باهي؟ باللي باش يكون ال salaire لا لا لا. Télétravail، télétravail، تخدم في امريكا وتخدم في جندوبه نفس الشيء، داخل في نفس ال salaire. Télétravail نحييك على جنب. معليش نحي فيه على جنب، اللي هو تو كان برشا عباد تخدم فيه، ما تنجميش تحكي. مش الناس الكل يا باهي عندهم potentiel. اما فما ناس عندهم potentiel. لان مثلا اي فما برشا عباد. يعطيك الصحه. معناتها واللي ما عندوش potentiel. اللي ما عندوش potentiel الله غالب عليه وعليه، اللي يروح ياكل يخدم على روحه لبرا، قلت لك يموت. ماهوش خاين بلاده خاطر خرج، خاطر بالرسمي حب يحسن وضعيته، معناتها هو باش يحسن وضعية بلاده، هو وضعيته في الكراميل. اي اما هي احنا نحكيو على عباد، احنا نحكيو على عباد معينه، كيما مثلا انا تو par exemple نحكي على عباد تقرا. انا بالنسبة لي انا دولة باش تتهز c'est que تقرا في بلادك، معناها مانيش إيه كي ما عنديش البلايص. شو بالله سامحني، مع كامل احتراماتي لاي fac في تونس، اي fac في تونس، مع كامل احتراماتي، ني شنو خير لي؟ هل نقرا في fac classée mondialement الثانيه، الثالثه، الرابعه، والا نقرا في fac ماهيش même pas classée في التصنيف العالمي نتاع شنغهاي؟ ال fac الوحيدة classée عندنا احنا هي l'FST، باش نكونوا متفاهمين، كان العباد ما تعرفش المعلومة هذه. معناتها ليش نمشي نقرا في fac شنو بني نحس روحي باش ننفع به الدولة اكثر، ننفع به روحي والمجتمع نتاعي. هي ماني كان تعرف يقولوا فما تونسي جاي عندنا نحن ومجبور باش يولوا العباد يخموا OK معناتها التوانسة راهم عندهم كفاءات، عندهم capacité، ولا نبقى ليه الدولة ما يعرف عليها حتى حد حتى شيء، قاعد في تونس نتعلم في حتى شيء، مانيش نحل في لا عمله صعبه، لاني نعمل في مواطن شغل، لا في حتى شيء، خدام في هال patriarchy اللي نحن نعيشوا فيها هذه من الصباح لليل، وانت تخدم هكاك ومسكر فمك، شنو باش ينفع؟ كيفاش ننفع بلادي اكثر؟ ناجح. انا نراها كان كل واحد شد بلاده راهي البلاد في خير. يمكن كان احنا بالحق خاطر احنا mentalité نتاعنا تقرا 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 يجيك في الباك. فاش قاعد تعمل؟ والله هاني نقرا، نعمل في anglais، هاني نقرا في l'allemand، هاني نقرا في الاسبانيول. علاش؟ باش نخرج نقرا لبرا. اي انت وليت راهي حاجة راهي c'est bon. نحن من نحن في المدرسة الابتدائيه، انت بوضعها بضاعه، كان تطلع بضاعة ناجحة رانا باش نبيعوك ل l'Europe، هذه متفاهم فيها معك. اما انايا كفرد في بلادك كان تعطيني fac تنجم تقرر، تعطيني fac l'INSAT مثلا. l'INSAT encore، قارني l'INSAT، قارني l'INSAT بال l'ICS، واي واحد في l'INSAT، قارني l'ENIT بال l'ICS، قارني لي بوليتكنيك تونس بال l'ICS، قارنيهم الكل بال l'ICS، قارنيهم لي موجودين. كي تجي الاول في l'ENIT ولا في واحد يبعثوك لل fac. احنا الله غالب. كي دبرت opportunité تاعي اني نقرا في ال fac هذيك طول من المال هيك، كيفاش نبقى؟ نحب نطور من نفسي، نحب نطور من exactement. انت ما تحب، انت توا بلادك تحبها تتطور، تهز bagage ك وتمشي. خينيه باش نبدل ال prof نردو يعرف يقرا. exactement، هي هذه هي. ماني نمشي نقرا ونولي prof نجم. نروح. هي هذه هي ال question. هو قال لك اذا كان انت تحب بلادك تتبدل، انت باش تهز bagage ك وباش تمشي، يعني انت انا égoïste، خممت كان في روحك. ما خممتش كان في روحي. خاين مثلا بلادك. فين خاين بلادي؟ هكا هزيت روحك ومشيت. قعدت هزيت روحي ومشيت، معناتها راني خاين بلادي؟ معناتها سامحيني، انت لو فرضنا انت باش ترجع. لو فرضنا انت بقيتي في تونس تاخذي في 500,000، برشا عباد ياخذوا في 500,000، السميق راهو 400 دينار، برشا عباد تاخذ في 500,000، نقولوا مدلينهم هذا 500 دينار، واحد ياخذ لك في 1500 اورو يبعث منهم 200 اورو لدارهم، شكون يعاون في البلاد اكثر، انت ولا هو؟ الله غالب، انا côté ريقي خرو، côté ريقي. ما اتفقناش حتى طرف. ما اتفقناش حتى طرف ومانيش نتفقوا زيد. اللي ما نجمش يخرج من تونس راه ما قراش على روحه. اي اكيد الحق، كما احتراماتي للناس الكل. باش يخرج يقرا. اي étudiant. étudiant. اكيد الحق. كان شو خاطر ال opportunities موجودين وماهيش امور فلوس، حتى عندك صفر ميزانيه، صفر ماديات، كانك حاط في مخك القراية من اللي انت صغير وحاط بالرسمي انك تحب تخرج، تنجح في الباك ب 18 تاخذ bourse، هذاك هو. ما دامك كنت تنجح من الاولى تاخذ bourse، ما دام كنت major في ال fac تاخذ bourse، ما دامك كان عندك الفرص هذوك تنجم حتى تاخذ bourse ات من امريكا، خاطر قراي. راك كان ما نجمتش تدبر bourse راك لا غالب، هذيك غلطك انت، حق ما كذبش عليك، ما تنجم تحمل المسؤولية لحتى حد انك انت ما جبتش 18 معدل. انت ما جبتش 18 معدل خاطرك انت ما تنجمش تجيب 18 معدل، point. انا نراها الحق مربوطة بالقرايه، تقرا كان في مخك البرا، اقرا باش اقرا باش تجيب 19، 18، 20. اقرا باش كان مربوط في مخك تحب تمشي الاقوى fac واكسفورد ويقولوا عليك. حتى fac عاديه. لا لا، حتى fac عاديه، pas forcément مثلا توصل لمواصلها، معناها تقرا في fac تحبها محترمه، حتى في تونس راهو باش تحب médecine اقرا على روحك. انا par exemple نحكي لك expérience عشتها. احكي. نحكي لك expérience عشتها. par exemple انا malheureusement في الباك معناها ما حالفنيش الحظ comme si باش نقرا vraiment نجيب معناها moyenne بالباهي بالباهي بحكم المرض وكل شيء باهي. وماهوش excuse راهو. ليه؟ الحق راني مرضت بالكورونا وقتها. ايه اما OK، مرض يمكن الحالة الوحيدة اللي تفهم فيها العباد انهم exactement، اما لا. باش نحكي لك، باش نحكي لك نقول حاجه واحده، المرض OK، ما جبتش عام الباك راك تنجم تمجبر في ال fac، هذا الحق. exactement. تنجم تجيب bourse. صحيح. عليك. اما فما حاجه، par exemple سنة قريت مع ساعه، نقول لكم سلام عليكم، برشا اصحاب مازلت كي عملتهم. جدد، new. new. انا راهو كل دقيقة عندي اصحاب جدد. عليهم new edition، مازالوا كي هبطوا تو. اصحاب médecine قريت معاهم، فما bibliothèque في باب سعدون. نعرف. exactement، على ال publicité ولا حاجه. قداش تعلمت منهم برشا حاجات، منها تعلمت كيفاش نقرا. انا نعرف كيفاش نقرا، mais تعلمت منهم انك باش تكون ناجح، مش ناجح متاع هاني نجحت، لا، متاع ناجح في قرايتك. قد نحب القراية معاكم by the way، والله ما نحب نقرا معاكم عامل شيء. ما نحبسوا. اسال شيء. تفهمنا عاد احنا في ايه تفهمنا. القراية برا كان لاباس عليها. مستحيل. هذه مستحيل مستحيل مستحيل. مستحيل زيد. مستحيل. ابدا. هاي قلت لك تو برا كنت نجاوب في الموضوع انه برا برشا عباد في بالهم انك تخرج برا خاطر عندك برشا فلوس. لا، مش صحيح، مش صحيح. هاني قلت لك كيما السؤال اللي قبله، انك كانك حطيت في مخك من اللي انت صغير اني لازمني نقرا. باش نخرج لبرا. عندك but. يعطيك الصحة، عندك جول من Exactement. نجم تدبر بورسوات في اي بلاصه. En fait في أي بلاصة. En fait ال but اللي باش تعمله وانت صغير هيك هي بداية نجاحك. يعطيك الصحه. حتى تنجم مثلا تخدم part time of job، معناها يعني تنجم تعمل تخدم part time. على روحك. عندي صحابي يعملوا part time. وتنجم معناها ما تخدم بال bourse. العام الاول خرجوا، العام الاول خرجوا لالمانيا، صحيح تكلفت شوي، اما بعديك من بعد العام الاول عايشين. Exactement، اذا كانوا في ال compte bloqué ذراعك عايشين يعليك. بروحهم. وقتها. ما ماني قلت لك راهو كانك باش تبدا ترمي في روحك تقول انا ما نجمش نخرج برا خاطرني فقير، ما كذبك، ما تحشمش على روحك يا ايش باش يقول فمي. تحب تخرج برا، تحب تقرا، اقرا على روحك تو تنجح. من الاخر لازمك تجي من الواله، لازمك تدبر بورسوات، لازمك تدبر فرص، هذيك هي الحياه. OK، فما عباد تخرج ماهيش مؤهلة حتى طرف، ونعرف منهم بالفلق عباد ماهيش مؤهلة حتى طرف. Par contre فما عباد نحكيو على مؤهلة وما catégorie عندهمش معينه، راهو بال bourse هذا تخرج، راهو هذا مؤهل، راهو bourse، راهو مؤهل. معناتها فما برشا عباد مؤهلين يخرجوا من غير حتى مليم وجايين من عائلات مزمره ومن مناطق داخلية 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 جدا، وباقي جوهم ريقل والحمد لله يا ربي، ويقرا ارواحهم وجوهم من الوالد. لا، وبالله أما- ابسط exemple، وراهو هذه ماهيش جديدة الحالة هذه، نايا السيد الوالد واحد من l'exemple هذاك، خارج من الفقر اللي عنكوش، قرا على روحه boursier باش نجم يقرا برا ويعمل معناتها مستقبل stable. معناتها باش تجي تقول لي نيا على غالب انا ما عندي فلوس ما نجمش نخرج، كان انك اقرا على روحك اكثر من هكاك ما عندنا ما نعمل لك، سامحني يا ما. وديما نقولها ونعاودها، كان مسؤولية فما شكون خذا البلاصة اللي انت تحب عليها، c'est que هو مؤهل اكثر. يعطيك الصح، هو مؤهل اكثر منك، يمشي هو يقرا وانت الله غالب عليه وعليك. حاول تبدل ألقى روحك، حاجات، بدل حاجات في روحك، انت ما تبداش ترمي في اللوم على العباد، وكانك راك تبقى هكاك والله انا ضحية المجتمع، ماكش ضحية المجتمع ما دام فما عباد عملوها، يعني انت راك ماكش ضحية المجتمع حتى طرف زاد. ما لا متفاهمين. متفاهمين، وني باش ناكل السب عليها وما يهمنيش، متفاهمين. متفاهم. مهما كنت ذكي ولا قراي، ما دام في تونس ما عندك ما توصل. ني ضد الحق. معناها مهما كنت باهي في الحاجة اللي تعمل فيها، مش بالضرورة ذكي في مخك عقليا high IQ. كنت باهي في domaine ك ولا قراء احنا قلنا. لا لا، ما نولي كيك، نولي مستحيل بالرجولية. علاش؟ فما برشا عباد واصلين يا اخي، فما شو اسمه بومعيزه يبيع في العسل وانا واصل جو مريقل، فما برشا عباد واصله وامورها غادي من باهي وهي ما خرجتش من تونس و même pas تخمم تخرج من تونس. معناتها لو فما الفرص، اما OK ضربات حظ، معناتها OK الاغلبية انك باش تنجح او تنجح على الاخر لازمك تخرج، اما زاد في تونس تنجم تخدم وجوك مريقل وتوصل و possible. هاي عطاتك exemple اختها مثلا، معناتها ماهيش بالضرورة خرجت اختك ما خرجتش. لا لا. يعطيك الصحة. وما تحبش تخرج. ها يعطيك الصحة. قالت لك انا l'Europe و tout ce qui est معناها واسيا وكل شيء وامريكا، قالت لك نعملهم voyager. عندنا حتى influencers وصلوا ويدخلوا في الفلوس وبالركبه. حاجة عادية على الاخر. معناتها كانك انت همك فلوس، هاك فما عباد وصلت لها لهنا باضعف الامكانيات. هذه point de vue بتاعي الحق، point de vue اللي هي وجهه النظر بتاعي. فهمنا. فهمنا هذيك، فهمنا مش normal. اول مرة ظهر لي اخر مرة. الطلبة اللي يقروا برا ديما يتشكاو ويتبكاو، في الحقيقة هم عايشين عيشه. مستحيل برجك في بالكم احنا عايشين عيشه خير، صح عليكم والله. معاه في الحاجة هذه. خاطر ماناش عايشين حتى عيشه خير، الجملة. مانيش عايشتها ال expérience، اما لقيتها بأمتي عيني، عشتها en ligne، لقيتها قدامي يوم بعد يوم، جملة دمار بالحق دمار. يمكن حتى انا يمكن نجم نبدل، يمكن حتى من ضد، يمكن نحط مستحيل، خاطر بحق عشتها مده عامين. نقول لك شكون يمكن عايشين بالكدا بالكدا بالكدا، هاك جماعة الهاي هاي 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 هيك العباد هذوك اللي عندهم الفلوس بالركبه، فهمت؟ اما نحن عامة الشعب راك يا bro، انت سامحني ما عندكش الفلوس باش تشيخ بهم، انت الفلوس بتاعك يا اما باش تحط فيها حاجات باش تتعلم وتطور من روحك وتقرا و entraînement وكل شيء وكري وماكله، هذا هو حدك معناتها مرة في القديش تخرج تعمل جو مع سهريه بتاع ال fac، تلقى منظمين سهريه بالرخيص، هذاك هو. حتى انا الحق l'idée هذيا pour معاك على الاخر، بحكم ما عنديش expérience، راني ما خرجتش، مازلت ما خرجتش، ان شاء الله تو نخرج على قريب. نكون العباد اللي بالرسمي عايشين عيشه باهي وكل شيء، العباد اللي ما عندهمش اللحمة العائلية ولا عندهم صحاب في تونس ولا كيف، ولا صحابهم الكل ولا خرجوا clique نتاع صحاب الكل مع بعضهم ولا شيء، معناها بعد وقتها مش باش يقلقوا حاجة. اما كان واحد بالرسمي موريك اللي هو راهو مخنوق، راهو ما تدريش عليه. توني واحد من الناس تو هذايا يمكن ربع رمضان جاي مانيش نجم نعديه مع دارنا، معناتها عندي 4 سنين رمضان نعديه وحيد شريد في الغربه. انت تتوحش تسمع الاذان، تتوحش حتى تدخل تقول على السلامه، تتوحش داركم، تتوحش تقوم الصباح تلقى et surtout اما كي تعطي memes، عرفت، لازم مش حدك يفهمك. بالضبط، تتوحش ما عرفتش، تتوحش كعبه فريكاسيه في الشارع، تتوحش. لازم فما شكون. لحظة برك، نيك نجي نروح لتونس ونمشي ونكوروا نص الليل وما نعرف شنو، خير لي من 1000 voyage في اوروبا. في اوروبا ال voyage ات اللي برا من اوروبا الحق نعمل فيهم جو، ماذا بيا نسافر لاسيا ولا ستراسبورغ وكل شيء. يا ودي ستراسبورغ عبارة في مشيت لها المانيا. ستراسبورغ مشيت لها. وحتى هولندا، bon فما لا، هولندا فيها شوية سطله، فيها فيها الموبقات الكل. قصوها moins. لا، كانك فاسد يمكن تعمل جو في هولندا، لا، الحق ما تستهونيش. Sinon حسيت كيما قلت لك، هي بالحق في الفازة هذيا نتاع برشا حاجات تتعاود، sauf que فما كل واحد، مثلا كيما باريس مولودة موجود معناتها معروفة بال tour Eiffel، تمشي ترى tour Eiffel. ليه، مع كامل احتراماتي، تمشي تفرج في كمش حديد. يا ودي. باش يختش الحق تمشي. اجا نفسر لك معناتها انا نحكي لك معناها، اما كيما قلت انت راه بالحق تتعاود plusieurs fois، معناها بلايص هما بيدهم يتعاودوا، حتى في تونس راهو يا اخي السينما ولا شنو تتعاود نعطيك نفس الحكاية. أبسط اما example. تنجم تدور راهو في تونس. نعطيك ابسط exemple، كان واحد مش مصدقني، مش مصدقني، حل City Guesser، لعبه اسمها City Guesser، وحاول طلع المدن مش شوفين تو كل طرح تعديل تقول مش جتني ذي، مش جتني ذي، مش جتني ذي. وهاني قلت لك لعبه اسمها City Guesser، اللي تفقدها ويجي يحكي معايا، فهمت؟ هذاك علاش. لا لا، اسمعني، برجولية راهو ذي امور جو وكل شيء. كي نمشي حتى أنا كي مشيت في مع تونس اصحابي، حتى كي مشيت مع تعمل جو اصحابي في التوانسة سافرنا عملنا جو مش normal. كي مشيت مع اصحابي الاوروبيين سافرنا، يا سرقين يا للسماء بري الملل. هم عندهم هم زي ال max تاع الجو، عرفت؟ ال max مو هو فما فازة ما نعرفش كان تعرفها ولا لا. كل ما تفقر كل ما تولي تضحك اكثر، كل ما تقرب للفقر كل ما تولي باهي، مدير الكوميديا. باش نسألك، جبت معناها عندك شكون من صحابك جبت؟ جبت اصحاب لتونس وعجبتهم تونس مش normal وعملوا جو مش عادي. ماك تعرفوا رفيع هزيناه يكور معانا وياسر حس الحياة على طبيعتها، ياسر عفويه، فهمت؟ اللي يمشي يقرا برا كي يروح يحس روحه حاجة كبيرة. لا لا، ني واحد من الناس ضد. ليه والله عندك دماغك. شو الحق، العباد ماني شفتهم العباد كيف يتعاملوا معاك هي يراوك حاجة كبيرة. لا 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 لا، هم يحسوك. العباد الاخرين اللي يروحوا من برا في بالهم اللي هم سكر الدنيا، فهمت؟ مش الكل. مش الكل. مش اكيد مع مش مع مش خاطر قابلت برشا عباد كي يمشي يعيش لبرا يروح يقول السلام عليك بالحواجب ولا ما يعرفكش، السلام عليك بالحواجب، في باله سكر الدنيا، في باله c'est bon finish الدنيا، يبدا مشي يقرا في سيسيليا طلع عليها من انت مقلبي. قليبي طلع عليها. تبايبي لهم يبايبيو لك. هذا في باله سكر الدنيا. راهو فما برشا عباد في بالهم انك خرجت لبرا c'est bon انت تويك وليت ال final boss ووصلت لل étape finale نتاع الحياه. لا لا لا. اليوم مش صحيح حتى طرف. لا لا، pas forcément. مش الحق صحيح انا حتى مع طرف. صحابي الكل توا معناها في قراو معايا في بنزرت وكل، والكلهم معناها الكلهم البر، literally كلهم البر. بالعكس وقت اللي يجي معناها ويقعد يحكي معاه، بالعكس الو راني متوحشك ولا شنو ولا شنو، هيا نخرج وهيا درا شنو. فما. هو فما اما catégorie معينه. إيه، اما ماهوش rare برشا الحق تلقاهم. لا، ماهمش rares، هو في ياسر الغرب تلقاهم. صحيتك surtout سكة sacoche على جنب هيك تلقاهم. ياسر تلقاهم الحق. اما ياسر معناها الحق نحكي على العباد اللي انا نعرفهم والعباد اللي انا خلط. لا لا، فما واحد في الانستغرام بادر طلع لكم زاد يعني يتعامل هكاك مع العباد، انا بدي نقول لك يسب في العباد انا ما نحبش نجبد عليه ونعطيه free publicité، اما فما واحد في الانستغرام يشوف في روحه خير من العباد، كان تقلق من الكلام اللي قلته نيرة وهو. اما sinon العباد الحق اللي عرفتهم معناها في حياتي وكل شيء، عباد ياسر محليهم، وعباد كلي بحق بالعكس خرجت نتاع الو راني بالحق نحب نروح لتونس راهو. إيه، فما الناس كلها تحب تروح الحق، ما نكذبش عليك الاغلبيه، اما انا قلت لك فما كعبات يتعبوا الحق. إيه، اسمعني، شو يحب يروح تونس كلهم يحب يروحوا، ما نحن نحكوا على كلي كي يروح معناها يرى روحه معناها هدرة. يقول شو مين اللي قال في فرنسا؟ لا لا لا، ما تعرضت لهمش. إيه، ما تعرضتلهمش امانين نعرفهم. جملة. ابسط exemple ingénieur à Paris، ابسط exemple ingénieur à Paris، شبيك شاري ingénieur à Paris راني فهمت ما عندها موجودين ingénieur راني à Paris. ايه موجودين والله تربحكم، والله شوهتونا سمعتنا المواطنين بالخارج، والله الله ربي يهديكم. ولا يتحسب عليكم. ليه؟ خاطر بالرسمي هذاك هم المفسدين. قال تو نحن المواطنين بالخارج عندك زوج catégories، يا اما العباد يشوفوك chez nous là-bas، يا اما العباد يشوفوك ingénieur à Paris. مرة أنا ناس عاديه، صادف انه أنا جتني الفرصة اني خرجت لبرا، انت ما جاتكش الفرصة انك خرجت لبرا. هذاك هو، هذيك هي. انا الحق انا راها انا ما عرضونيش العباد هذا. ليه عرضوني؟ وجهة نظر شخصي معايا احمد. يعني فاهمين في برشا حاجات، اما plutôt هو عاش des expériences وانا ما نجمش نحكم عليهم les expériences اللي عاشهم، وانا عشت. ما عرفناش نفس العباد. Exactement. انت كيما قلت rare مثلا وين عرفت شكون تبدل، انا اللي عرفتهم الكل malheureusement تبدلوا، donc مانيش. انا نحن ولاد الشمال الغربي اخويا، ما نتبدلوش الله. حتى في الشمال علاش؟ مش الغربي، مش في الكابيجيات يا مي. ذاك هو plus ou moins فهمنا. ليه والله بالرسمي تفاهم. اي نتصافحوا ولا كيفاش؟ نتصافحوا وكهو. ميرسي عليك على ميرسي عليك. حسن المتابعة والاصغاء. Subscribe اضغطوا. اي like و share و subscribe ونحبكم برشا. ان شاء الله تكون عجبتكم الحلقه. و if you felt offended سامحني يا ما لا غير. Take it or leave it. Sponsor يعطيك الصحة. هيا. يلا. انطلقنا. يوهو. صح انا راح. حلوه. اعطيني.